مرحبا شباب، صبايا، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم بمقطع جديد على قناة The Wolf Guy. واليوم موضوعنا هو giveaway او مسابقة على اشترك بقناتك من 20 حساب واعمل لك غلاف روعة لقناتك. يعني اذا انت مثلا اسمك علي، احط لك، اكتب لك علي وازين لك اياها، واذا مثلا اسمك ريم، احط لك ريم، ازين لك اياها. يعني اي غلاف روعة بجنن. وكمان الثالث، ادعم لك قناتك. شروط ال giveaway هو تنزل قناتك مقطع تدعمني فيه. اول شي تعلق تحت بال comment، مثلا تكتب جيش كذا، جيش كذا، وتروح تنزل قناتك مقطع تدعمني فيه، وتخلي مشتركينك يحطوا like لتعليقك، واكثر عدد لايكات لتعليقه راح اخذه، اعمل له صورة لقناته وادعم له قناته واشترك فيه من 20 حساب. يعني طبعا هو كل مين ده يعلق يكتب لي شيء اتواصل معه فيه عشان اسلمه الجوائز. وبس، هيك كان موضوعنا. شباب، صبايا، لا تنسوا like، share، subscribe، واهم شيء هو تدعم لي قناتي لحتى تفوز. يعني تدعم لي قناتي وتقولي بالدعم، يحطوا like لتعليقك. بس لا تنسانا من دعمكم، والسلام عليكم.